أخرج المكي الكيس البلاستيكي الشفاف الذي أودعه دفاتره القديمة ليخرج دفترا أو كتابا من المقررات المدرسية لتلك الحقبة الغابرة فيه ما يستشهد به على صدق ما يقول. وكذلك أخرج يوما دفتر الاختبارات الأخير في مساره الدراسي. لم يحصل على المعدل الذي يؤهله للانتقال إلى القسم الرابع، ذاك الذي كانوا يسمونه المتوسط الأول. طابع المدرسة الذي تتوسطه كلمة المدير وضع هذه المرة على كلمة يكرر. مهمشون. في هوامش المجتمعات حياة تدب. مهمشون كان الهامش اختيارا لهم، وآخرون ما كان لديهم من بديل. عيون حزينة حينا، حانقة أحيانا، وجوه شاحبة تلازم مناطق الظل، وأجساد حين تتعب تستلقي على الرصيف. وفي صمت هذا العالم الذي يحاكي صمت القبور تحدث صرخات ناقمة غاضبة قد لا تسمع، إلى حين يأتي الهامش يخترق المجتمع يمنحه ولو للحظة إيقاعه وألوانه. مهمشون، قصص يكتبها ويقدمها عبد الصادق بن عيسى. دفاتر المكي العرساوي. وهو على عتبة 60 لا زال يحتفظ بكل دفاتره القديمة، يلفها بعناية في كيس بلاستيكي شفاف. يقول إنه يحتفظ أيضا بكل الكتب المدرسية لتكون شاهدا. يبدو الرجل وكأنه يحمل في قلبه جرحا غائرا لا يندمل. في أواسط ستينيات القرن الماضي كان المكي العرساوي واحدا من أطفال القرية الذين كانوا يختلفون إلى المدرسة. كان والده العربي العرساوي يعقد أملا كبيرا على ابنه البكر، يراه متفوقا متميزا. ولم يكن المكي ناقص كياسة أو عديمها، كان كأقرانه مبتهجا بالذهاب إلى المدرسة، وكان ذاك ما يميزه عن كثيرين لم يسلكوا طريق المدرسة وظلوا يرعون الأغنام والماعز ويساعدون في أعمال الفلاحة. يذكر المكي كل تفاصيل يوم وطئت قدماه المدرسة للمرة الأولى. سمعهم في البيت يقولون إنه أكمل عامه السابع في أواسط الصيف، وإن إلحاقه بالمدرسة قد يكون بداية لتحسين أحوال الأسرة. والده المزارع البسيط راهن على فلاح ابنه المكي في الدراسة ليتخذ لنفسه مسارا غير مسار الفلاحة التقليدية الذي ورثه هو عن آبائه وأجداده. يذكر كم كانوا يضحكون في البيت حين كانوا يستمعون إليه وهو يقرأ بابو بي، ثم لاحقا وهو يردد تلك الأناشيد التي احتوتها كتب المطالعة. اجتاز بسهولة قسم التحضيري. يقول إنه ما زال يحتفظ بدفتر الامتحانات بخاناته التي ضمت النقط المحصلة عليها وملاحظة المعلم. ثم اجتاز بيسر امتحان الانتقال من الابتدائي الأول إلى الابتدائي الثاني. كم كان يعجبه تأمل كلمة ينتقل التي كتبها المعلم أسفل الورقة الأخيرة في الدفتر. كانت مكتوبة بلون أزرق فاتح كان يتميز به قلم المعلم الذي كان يختلف عن الأقلام التي يؤتى بها من السوق الأسبوعي. وهو يذكر أيضا طابع المؤسسة الدائري الكبير الذي وضع على كلمة ينتقل. كانت تتوسط ذاك الطابع كلمة المدير، بينما كتبت بشكل يساير دائرية الطابع مدرسة دار بن قريش. زمنئذ بضع فتيات فقط كن تأتين إلى المدرسة. في قسم الابتدائي الأول كن 4 فتيات، إحداهن زليخة ابنة المقدم، تجلسن في طاولتين تتقدمان الصف الذي يبدأ من أمام مكتب المعلم، حتى خلال فترة الاستراحة لا تخالطن الذكور. يظن المكي أن سنتي التحضيري والابتدائي الأول أجمل سني طفولته. خلالهما تعلم كتابة الحروف والتلوين
كان يعشق تلوين تلك الأشكال المربعة والدائرية، وتلك التي تتخذ هيئة الحلزونات التي كان المعلم سي عبسلام يطبعها على أوراق الدفاتر حين تبدأ حصة الرسم. كان المطلوب من الصغار أن يلونوها بما يختارونه من ألوان على ألا يتخطوا حدود الرسم. ويذكر المكي أيضا معاناته مع المنجرة حين تتكسر المادة الملونة التي تخترق الأقلام المصنوعة من الخشب. حين يحكي الآن وقد تقدم به العمر تراه يتفاعل مع ما يستحضره من ذكريات، فيضحك تارة وأخرى يحزن. كان أكثر ما يحزنه ما يعود به إلى الابتدائي الثاني، سنته الدراسية الثالثة. في تلك المرحلة وقد قدمها له من سبقوه إليها بكثير من التهويل، سيصير له معلمان. كان معلم اللغة العربية يشبه السي عبسلام الذي درسه في قسم التحضيري ثم في قسم الابتدائي الأول، يشبهه في كثير، بل إنه كان يشبه الرجال كما عرفهم في قرية درب القريش. كان مثلهم يلبس الجلابة الصوفية على امتداد شهور العام الأولى، يتغير اللون من البني الداكن إلى الأبيض أيام الجمعة وحين يبدأ فصل الربيع. ولكن المعلم الآخر الذي يدرس اللغة الفرنسية لم يكن يشبههم. كان يلبس السروال الطويل والمعطف والقميص وربطة العنق، وينتعل حذاء أسود، وهو اللباس الذي كانوا يصفونه في القرية باللباس الرومي. كان الرجل الذي يبدو أكثر شبابا من معلم اللغة العربية بذقنه الحليق يأتي إلى المدرسة ممتطيا دراجة نارية نحيفة يذكر لونها الأصفر الفاتح إلى حد يلامس البياض. يذكر المكي أن التلاميذ وهم يقبلون على حصة اللغة الفرنسية كانوا يبدون في حالة من التوتر. تبدأ الحصة بدرس الحساب، عليهم أن يستظهروا الأرقام بلسان فرنسي لم يعهدوه من قبل، ولذلك كانوا كثرا الذين يتعثرون ولا يهتدون إلى نطق سليم. وكان هو أحد الذين يستغربون أن يتم ضربهم على أكفهم الصغيرة، لأنهم لم يتذكروا كيف يقال ل5 أو 8، أو لأنهم لم ينطقوا كلمة مسيو كما ينبغي لها أن تنطق. كان مسيو المختار كذلك كان ينادى لتمييزه عن معلم اللغة العربية الذي كان ينادى بالسي، يبدو مزهوا باختلافه ذاك. ويظن المكي أنه كان يتعامل مع التلاميذ ومع معلمي اللغة العربية بقدر غير قليل من التعالي، بل إن سكان القرية كانوا يتوددون إليه لقراءة رسالة تأتيهم من مصلحة من المصالح الرسمية التي كانت تستعمل اللغة الفرنسية في أغلب الأحيان. لم يكن في القرية أحد سوى معلمي اللغة الفرنسية لتفسير وصفة طبيب أو ما الاستمارة، كانوا بلا منازع رجال المهام الصعبة. كثيرا ما أخرج المكي الكيس البلاستيكي الشفاف الذي أودعه دفاتره القديمة ليخرج دفترا أو كتابا من المقررات المدرسية لتلك الحقبة الغابرة فيه ما يستشهد به على صدق ما يقول. وكذلك أخرج يوما دفتر الاختبارات الأخير في مساره الدراسي. لم يحصل على المعدل الذي يؤهله للانتقال إلى القسم الرابع، ذاك الذي كانوا يسمونه المتوسط الأول. طابع المدرسة الذي تتوسطه كلمة المدير وضع هذه المرة على كلمة يكرر. في دفاتر مادة الفرنسية تبدو كجروح تلك الخطوط التي استعمل فيها قلم أحمر، كانت تشطب كلمات وأرقاما، وعلى الهامش بذاك اللون الأحمر كتبت كلمات من قبيل فيبل وميديوكر أو نول. في دفاتره تلك صفحات كثيرة شطبت بخطوط حمراء. غادر المكي المدرسة في نهاية تلك السنة. لم يكن لديه حماس للعودة لتكرار ما مضى، وبدا والده وقد انهار حلمه في أن يرى المكي أستاذا أو مهندسا أو طبيبا. على الطفل الذي تجاوز عامه العاشر ببضعة أشهر أن يتعلم كيف يقود المحراث خلف الثيران وكيف يتبع الأغنام، وكأنه لم يذهب إلى المدرسة. مرت عطلة الصيف ثقيلة، ثم جاء أكتوبر. عليه أن يمضي إلى الحقول،
بينما يأخذ أترابه ومن كانوا معه في القسم طريق المدرسة. لن ينسى تلك اللحظات، كانت أمه أكثر من أبدى تضامنه معه وآزره في تلك التي لا زال يعدها إلى اليوم محنته. ثم استمرت الحياة في دار بن قريش، وتوالت السنوات يتلاقى فيها الدخول المدرسي وموسم الحرث، بينما يسبق الحصاد بقليل العطلة الصيفية. كبر المكي، عمره الآن 17 عاما. رأى أصدقاء الطفولة الذين لم يتركوا الدراسة ينجحون وينتقلون إلى تطوان. صار يتحاشاهم حين يأتون إلى دار بن قريش نهايات الأسابيع ولقضاء العطل، ولم يلبثوا أن انقطعوا أو كادوا ينقطعون عن القرية. في أواخر السبعينيات بدأ المكي يفكر في الهجرة إلى أوروبا، يرى أن الأفق يضيق كل يوم. كان والداه يلحان عليه ليتزوج، يريدان أن ينجب لهما حفدة ليطمئن أن دار العائلة في دار بن قريش ستظل عامرة، وسيظل هناك أطفال يجرون وراء بضع شياه وبضع عنزات. علم من أحد أبناء القرية ممن هاجروا إلى بلجيكا أن سبيله الأقرب للهجرة أن يحصل على عقد عمل. قال له الرجل إن تلك الوثيقة إن حصل عليها ستيسر له الحصول على جواز السفر. دار الحديث بين المكي والرجل، واسمه أحمد ستيتو ويلقب بالبلجيكو، في مقهى بدار بن قريش. نسيم المساء وكأس الشاي بالنعناع منح تلك الجلسة ما يميزها عن كل ما سبقها. كذلك خمن المكي، حكى له البلجيكو عن حياة رغيدة في بلجيكا، وعن الآلات والسيارات والقطارات، وعن كل ما يبهر. وختم حديثه بأنه يستطيع المساعدة. تلك هي الكلمات التي جعلت المكي أكثر انتباها. لم ينطق كلمة واحدة، أمسك بذقنه الذي لم يحلق منذ عدة أيام وأصغى باهتمام. قال البلجيكو إنه يعرف رب عمل بلجيكي على استعداد ليمكنه من عقد عمل. أضاف أنه يشترط مبلغا من المال لقاء ذلك، ومضى يشرح أن ما سيدفع ليس رشوة وإنما هي مصاريف التأمين. كانت كلمة مبهمة بالنسبة للمكي، وازدادت غموضا لما نطقها البلجيكو لاسورانس هكذا. صار المكي أكثر اهتماما بقيمة ما يطلبه البلجيكو، ولما لاحظ إمساكه عن ذلك سأله: وكم سأدفع لقاء الكونتراتو؟ سأقول لك. نهض الرجل ومضى إلى سيارته الحمراء المركونة غير بعيد. فتح الباب، وما لبث أن جاء يحمل ملفا به العديد من الأوراق. عاد إلى كرسيه ورشف من كأس الشاي، ثم فتح ذلك الملف، قلب بضعة أوراق ثم توقف عند إحداها. قال: هذا عقد العمل الذي بعثت به إلى ابن خالتي التي تسكن في تطوان. قيمة المصاريف 40,000 فرنك بلجيكي، ما يساوي بالدرهم 10,000 درهم، أي 1,000,000 فرنك. فتح المكي فمه، هو مبلغ كبير. دار بخلده أن يقنع والده ببيع العجلين وبضع شياه لتوفير المبلغ المطلوب. ثم سأل البلجيكو: وكم سيستغرق من الوقت إحضار الكونتراتو؟ 15 يوما بعد أن أصل إلى بلجيكا. لاحقا أخبره بأنه سيسافر بعد أسبوع. خشي المكي أن لا يكون الوقت كافيا لإقناع والده ببيع العجلين والشياه. في النهاية تمكن من ذلك بأن أوحى إلى والده بأن ما سينفقه من مال سيعيده إليه في أجل أقصاه 3 أشهر، بعدها سيؤول حال العائلة إلى أفضل. يومين قبل سفر البلجيكو تم توفير المبلغ وتسليمه. مرت 3 أسابيع دون أن يتوصل المكي بعقد العمل الذي يرهن مستقبله ومستقبل عائلته. ثم انقضى شهر، وتوالت الشهور لما أدرك أنه كان ضحية عملية نصب. لم يثر معه والده الموضوع، ولكنه كان يقرأ في عينيه حزنا عميقا. وذات صباح غادر المنزل وخرج من دار بن قريش. عمل في تطوان في ورشة للبناء، ثم انتقل إلى طنجة واشتغل في محل إسكافي. وحين أتقن الحرفة عاد إلى تطوان وفتح محلا له
وأحضر من دار بن قريش والديه ودفاتره القديمة. مهمشون، قصص يكتبها ويقدمها عبد الصادق.